فكرة المذهبية أو مذهب الإمام أبي حنيفة النعمان، وفكرة أن المأذون دائما يعني أثناء عقد القران يتحدث أن احنا بنتجوز على مذهب الإمام أبي حنيفة حتى ولو كان الزوج والزوجة على غير هذا المذهب. إيه الفكرة مولانا يعني هي طبعا هي ناتجة عن التطبيق القضائي، والمأذون هو باعتباره موثقا نعم. من سنة 31 استحدث هذا نظام التوثيق لعقود الزواج، وكذلك لأمر كل ما يتعلق بالإنسان بحالة الشخص يعني. فمن هنا هو متأثر بأن التطبيق القضائي إنما يكون في كل الأحكام هو على هذا المذهب، والزواج وإنشاء العقد بطبيعة الحال إنما هو تابع فيه لفهم أو فقه الإمام أبي حنيفة. وإحنا ممكن فيما بعد نخصص حلقات في الحقيقة لهذا الأمر، لكن على كل حال إن هذا الفهم في بعض المسائل هو فهم خاص بهذا المذهب. المذاهب الأخرى مخالفة له. على سبيل المثال مثلا في قضية تولي المرأة إنشاء العقد، هل المرأة تتولى إنشاء العقد أو لا تتولى؟ قانوننا الأحوال الشخصية على خلاف بعض قوانين الدول العربية بيجيز للمرأة، وهذا في الحقيقة يعني انتصار للمذهب الحنفي للمرأة باعتبارها أنها عندها الأهلية الكاملة لإنشاء كافة العقود. فإذا لماذا لم يكن عندها الأهلية أيضا لإنشاء عقد النكاح؟ فالمذهب الحنفي يساوي في الحقيقة بين كل العقود، ويجيز للمرأة أن تتولى عقد النكاح كما يجوز لها أن تتولى بقية العقود الأخرى. هي بتبيع الأرض ولها ذمة مالية مستقلة وتتصرف في أموالها كما تشاءت. لماذا تسمحون لها بالتصرف المالي دون أن تسمحوا لها بالتصرف في عقد الزواج؟ هذا خلاف ونقاش فقهي سار بين العلماء، لكن التجربة المصرية أخذت بالفعل بفقه الإمام أبي حنيفة، ولذلك بتجد أن المأذون بيوجد عبارة صحيح هي في منتهى الدقة يعني. بيقول مثلا زوجتك للزوج يعني موكلتي. كلمة موكلتي دي فيها دقة فقهية رائعة، لأن الوكالة لا تكون إلا عن حق ثبت للأصيل اللي هي المرأة يعني. نعم. فلما أثبتنا لها أنه يجوز لها أن تعقد أن تنشئ العقد بعبارتها، يجوز لها أن توكل. لكن لو الصناعة الفقهية الدقيقة على المذاهب الأخرى هي ليست مالكة لهذا لإنشاء العقد بعبارتها، ومن ثم هي لا تستطيع أن توكل فيما لا تملك. الوكالة هي نتيجة طبيعية للملك، فإذا ملكت شيئا، من ملك تصرفا ملك أن يوكل في هذا التصرف. صحيح. فإذا أنا لم أملك إذا لا أملك أيضا الوكالة. ولهذا فإن المأذون في عبارته يقول: وعلى مذهب الإمام الأعظم أبي حنيفة النعمان، لأجل هذا المعنى، لأجل التطبيق القضائي ولأجل العبارات أو النمط الفقهي الذي سيسير عليه في لحظة إنشاء العقد، في عبارات العقد، أنت موكلة ولا مش موكلة، ولا أنت تحت ولاية فلان الشرعية، وهكذا. فهذه صناعة فقهية هي ناتجة عن تطبيق طويل للمذهب الحنفي زاد عن ربما قرن من الزمان، ولد هذا الشعور بأن هذا المذهب لا يمكن أن يغير. ما رأيكم يا علماء، نغير ولا ما نغيرش؟ كنت أسأل فضيلتك هل ينفع أن نغير أو نخرج عنه أو كده؟ فأجاب الإمام محمد عبده: نعم، يجوز أن نخرج عن المذهب الحنفي. في الكتاب اللي فضيلتك قلت، في الكتاب اللي هو 15 صفحة وال20 صفحة الصغير ده، أجاب هو وبعض العلماء بأن الشريعة فيها من المرونة وفيها من السعة، وهي قائمة على التيسير. وأيضا لا يوجد في الحقيقة في تاريخ المسلمين أن مذهبا ما ألزم الناس بأن يأخذوا بهذا المذهب بجملته ولا يخرجون عنه، بل كل المذاهب الفقهية هي مدارس ومناهج في الاجتهاد، ويجوز للإنسان أن يتبع هذا المذهب أو هذا المذهب طالما في إطار الفتوى وفي إطار القضاء. والآن في صدد هذه القوانين الموجودة الآن هي محبذة في الحقيقة، يعني أن النظام القانوني هو نظام مطلوب حتى تستقر
المراكز القانونية، وحتى نتساوى جميعا أمام القضاء في حكم، فلا يكون هناك حكم باجتهاد معين قد يكون يثبت لي حق، وفلان في ذات المسألة المشابهة لي عند قاضي آخر باجتهاد آخر يختلف عن الحق الذي ثبت لي. وبناء على ذلك حتى نتساوى جميعا في هذه الحقوق، فإنه يفضل أن يوجد نص قانوني موجود صادر عن السلطة التشريعية يلزم جميع القضاة بأن يسيروا في هذا الفلك.